السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي، وتكونوا بصحه جيده. اليوم نهار جديد، موضوع جديد ووصفه جديده. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها وتردوا عليا. وانا راه ما غاديش نلوح شي حاجه في اليوتيوب الا كنت مجرباها وعاطيني نتيجه، اما الا كنت غير نكذب عليكم ما كاينلاش. والحمد لله ما يمكنش انني ندير شي حاجه اللي نلوح شي حاجه اللي ما غاديش تفيد الناس، يعني انها جربتوها او لا ما جربتوهاش، على الاقل نفعوا بها وحدين اخرين اللي غادي يكونوا محتاجين لها بزاف. النصيحه راه كتاخذ منها غير رحمه الوالدين، يعني ما كنتسناو حتى شي حاجه اخرى من بعد هادشي. يعني كان الانسان غير الا جرب شي حاجه يقول كلمه طيبه وصافي. هذا ما كان ندخلوا في صلب الموضوع. نبدا لكم بعدا كيفاش تبعت هذه الوصفه وشنو النتيجه اللي عطاتني. نبدا لكم طاب ايطاب. انا تحرقت في وجهي تقريبا شي 10 ايام دابا، 10 ايام دابا يعني 10 ايام تحرقت فيها ودرت الدواء وبرات لي الحرقه وتحيدات لي اللي تخاص باقي واحد شويه، مي غدا وكتحسن بواحد السرعه اللي هي كبيره بزاف. وجيت نشارك معكم. الله ينجينا وينجيكم من الحرق يا ربي امين. ما علينا، كيف ما قلت لكم تحرقت من وجهي. اول حاجه درت، يعني كنتمنى ان حتى شي واحد يا ربي ما يتحرق، حتى واحد ما بغيها لي. ما الانسان الافات كيوقعوا الله يحفظه. وحنايا كيف ما كنشوف ربات البيوت ضروري كتكوني في الكوزينه ما كتعرفي اشنو كيوقع. المهم كنت تحرقت في وجهي بالزيت. الزيت اللي الحرقه ديال الزيت كتكون صعيبه، ماشي بحال الحرقه ديال البخار اولا الحرقه ديال، المهم الحرق كله صعيب ولكن الحرقه الزيت كتكون صعيبه بزاف وجاتني في وجهي. ما عليناش، اول ما تحرقت غسلت بالماء بارد ودرت الثلج. فاش درت الثلج يعني تحيدات لي ديك الجلده سور بلاص، يعني تحيدات ديك الساعه نيت. كان عليا ما نديرش الثلج حيت غير الماء بارد كافي. مي الحمد لله كلشي يعني عن حكم التجربه ما كنصحكمش ديروا الثلج، غير الماء بارد اكتفيوا به فقط. الماء بارد او لحكوا بطاطا وطلعوا الحرقه ديك الساعه. الا ما كانش عندكم بوماده في الدار كيف ما وقع لي انا، ما كانش عندي البوماده في الدار، كاينه ميك فات عليها التاريخ ما بغيتش نستعملها. داكشي علاش تسنيت حتى خديت بوماده جديده. ما عليناش، درت الماء بارد قلت لكم ودرت الثلج وتحيدت لي ديك الجلده مع الثلج. ومن بعد شديت الفورس خلطته بالماء بارد وبقيت كنطلع الحرقه. يعني كنديرو حتى كيبرد عليا كتكرم وكنعاود نحيدو وندير كوش وحده اخرى، يعني حتى بردات عليا. ابخي ملي خديت البوماده خديت بيافين. بيافين اللي هي غنيه على التعريف، كلشي كيعرف بيافين. خديتها استعملتها لمده 4 جوغ، يعني واحد 4 ايام صافي وحبستها. 4 ايام حبستها، يعني مني بدات كتنشف الحرقه مابقاتش كتطلق الماء صافي وانا نحبس. واللي مهم في هادشي كله اللي غندوي لكم عليها هي هذه ماديكاسول اللي هي معجزه، اللي كنخسروا فلوسنا في لي بوماد ديال سيكاتريس غير في الخوا الخاوي، يعني كيمشيو فلوسنا غير هكذاك باطل وصافي. البوماده ديال سيكاتريس جربت شحال من ماركه، ما كاينلاش نذكر السميات ديالهم، شفت بزاف ديال لي مارك ديال سيكاتريس وبثمن اللي هو غالي وما عطاتش نتيجه. مي هذه راها زوينه البنات، زوينه زوينه بزاف ماشي غير شويه. كنتمنى انكم ملي ندوي لكم عليها تجربوها وتردوا عليا، اللي هي راها رائعه جدا بالنسبه للحريق، بالنسبه للجرح، بالنسبه اللي تخاص اللي هما قدام. راها زوينه بزاف وما غتندموش عليها الا جربتوها. نخليكم في الموضوع كيفاش استعملتها. قلت لكم من بعد 4 ايام ديال الاستعمال ديال بيافين درت هذه. بقيت كنتبع هذه كنديرها غير ملي الليل حيت ما خاصهاش تقيس اشعه الشمس اولا تكوني كطيبي وانتي دايراها بحال كتكبي الماء في الرمله. ما عليناش، استعملتها يوميا تقريبا
لمده 5 ايام. 5 ايام، يعني 4 ايام درت فيها بيافين و5 ايام درت فيها هادئه. اما النهار الاول كنت كندير غير الفوس حيت ما كانوش عندي البومادات في الدار، وكان نهار الحد ما كاينش منين غناخدها وصافي. ملي استعملتها 5 ايام كنت كندير كندير بحال هكا لبلاصه الحرقه وكنوزع، يعني كنوزع بحال هكا دوك الجناب اللي ديال الحرقه صغيره شويه هكا. دوك الجناب اللي كتوصلهم البوماده بداو كيصفاو. كانوا عندي لي طاش اللي هما كحلين في حناكي وشحال هذا، يعني ما كندير لهم والو، ولكن ما اعتديت عليهم، يعني وليت كنشوفهم عاديين في وجهي. ولكن ملي استعملت هاد البوماده قسما بالله الا بداو كيتحيدوا دوك لي طاش. وانا نستعملها لبلاصه دوفي. كنت كندير البوماده وحرقات ليا ديك البلاصه، وانا نجربها تما. ملي شفت بدات كتصفى جربتها، كنلاحظ ان ما بقاش كيبان كيف ما كان قبل. ويعني في ظرف 10 ايام تحيدات لاطراس. ما نقولوش 10 ايام، نقولوا غير 5 ايام اللي استعملت فيها ماديكاسول بدات كتحيد لي طراس وما كتبانش، وبواحد السرعه خياليه، واللي هي فيها منافع كثيره. ولكن اللي غريب في الامر هو انها ديجا كانت عندي وما عقلتش بانها راه دازت عندي، حتى جيت كنقلب في شي حوايج عندي جا معاهم وانا نلقى بان راه فايته كاينه عندي. وكانت السبب علاش خديتها كانت بنتي يعني طاحت وبقات لها لطخات في حنكه، وكان العيد قريب. ومشيت للفارماسيان وقالت لي السيده خودي هذه حتى الا ما قراتش فيها ورجعي نعطيك وحده اخرى. قالت لي ديرها ثمن اللي الثمن ديالها داير غير 24 درهم البنات، غير 24 درهم. اشنا هي 24 درهم؟ كنت كنديرها ليها وتحيد ليها لاطخاس ديال الزروقه قبل من العيد، قبل ما يوصل العيد. ما عليناش. كنت كنجربها لا في الحبوب، كيف ما كتعرفوا الحبوب في الصيف كيكون شنيبله وداكشي كتقرصهم. كنت كندير لها فيما كتبان شي حبه كنديرها ليها سيرتو في اليدين وفي الوجه. ما كيبقاوش لي طراس في رجليها، باقيين فيها لي طراس لدابا. ما كنتش كندير لها رجليها، يعني كنت كنشوف غير الحبات اللي باينين كندير لهم بوماده ما بقاش لا طراس ديالهم. وبالنسبه للجرح فاش كيكون باقي جديد ومشات من بالي، يعني دازت عليها تقريبا واحد 3 زون هكاك، يعني ما كنت ديما كنجيب فيها. داكشي علاش ما طاحش ليا في بالي انني نعاود ناخذها. مي دابا عرفت وتاكدت عن تجربه، ويعني كانت غير سبب باش غنكتشف انها زوينه للوجه كامل. هي هاد الحرقه اللي تحرقت هذا هو السبب باش اكتشفتها. وملي دخلت درت سميه ديالها في اليوتيوب، راه غتدخلوا حتى نتوما اللي شاف الفيديو ديالي غيدخل غيطلعوا لي بزاف كيهضروا على هاد البوماده اللي هي الناس اللي مجربينها كيعاودوا عليها زوينه. وانا بحكم تجربتي ابار انني شفت الناس لايحينها وداكشي، انا كنهضر معكم يعني كشخص مجرب، يعني انا مجرباها. عطاتني واحد النتيجه اللي هي مرضيه ماشي بزاف، وبغيت نشاركها معكم. كنتمنى انكم تجربوها. وبالنسبه للعيالات اللي وجههم فيهم الكلف ولا شي حاجه غير جربوها، غير جربوها، راه زوينه بزاف ولحب الشباب وكل شيء. راه كتحيد لي طاش من الوجه بصفه نهائيه. غير جربوها ما غتندموش، جربوها ما غتندموش. وبحال هذا الشيء بالنسبه كاع حتى ملي كيكونوا الوليدات صغار في الدار، راه ضروري. ما كاينش شي وحده غتقول لك ولدي ما كيتجرحش ولا، راه ضروري. هاد الجيل راه ما كيزقاش، كيقلبوا على حتى كيجيبوها في راسهم. يعني ضروري غادي تحتاجوها، يعني اين فوا كتكون الجرحه باقا جديده غير يعني غير كتعالجوها، كتعقم في الاول وداكشي. من بعد كتبداو ديروا البوماده ديال هاد البوماده اللي هي كتحيد لي طراس. وبالنسبه للجرح اللي كيكون عميق كنصحكم بالغبره ديالها. الغبره راه زوينه بزاف، اللي هي كيلتئم الجرح في اقرب فرصه. انا يعني كانت هي واحد الضربه هنايا راه هي غتكون كتبان لكم، كان خاصني نخيطها حيت كانت محلوله بزاف. والغبره ديال ماديكاسول هي اللي درت وتجمعات ليا في يومين، تجمعات الجرح بحال ما كانت فيه حتى حاجه. ها هو دابا باقي غير لاطراس ديالها.
ما بقاتش كتبان. وكنتمنى انكم تجربوهم، وكنتمنى الفيديو يعجبكم وتستافدوا منه وما نكونش طولت عليكم. وهذا الشيء انا غير بغيت نشارك معكم شي حاجه اللي انا عشتها وجربتها وعطاتني نتيجه، وقلت نشاركها مع احبابي. وعلاش لا؟ يعني هذه كتبقى غير اي نصيحه ولا اي فكره كتكون عندنا في البال، الا ورا كتنفع. الا ما نفعتك ما تضرك، يعني ضروري الا ما نفعتي راسك بها تاني كتنفع بها ناس اخرين. وغادا هكا وهكا كتعمل فائده، هكا الانسان شي كيفيد شي، كيف ما انا نقدر نفيدكم ونستافد من وحدين اخرين، وهكذا غدا الحياه. غير هو انا راه قسما بالله ما غادي نقول لكم شي وصفه ولا شي حاجه اللي ما غنكونش مجربها وما كايناش نتيجه مرضيه. ما نقدرش نكذب عليكم ولا نحط لكم شي حاجه اللي هي ماشي افيكاس. وكنتمنى نكون خفيفه على قلوبكم خوتي خواتاتي، ونخليكم هاد الساعه نهاركم مبروك. ونتمنى نكون خفيفه على القلوب يا ربي، وبالتوفيق ليا وليكم ولجميع المسلمين يا ربي، والله يشافينا ويشافي وليداتنا وليدات جميع المسلمين. كيف ما كنعرفوا هاد الايام كلشي مريض. ومازال غنحط لكم وصفات اللي هما هي ديال البرد بالنسبه ليا انايا مع بنياتي اللي كنستعمل ليهم في البرد. غادي نلوحهم لكم ان شاء الله. تسناو الفيديوهات الماجين، والسلام عليكم. ونتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله، وبوصفه جديده او موضوع جديد او تجربه جديده. خليت لكم الراحه.